السلام عليكم. اذا نحاول نكملوا هنا لي زيكزامبل ديالنا. دونك عندنا هنايا نيميروتاسيون ديال لا شين. دونك 1 2 3 4. دونك عندنا هنايا دو راديكو ميثيل. دونك لو نون دونك عندنا هنايا 2 2. دونك 2 2 دي ميثيل ماذا ديميثيل بوتانوات. إذن بوتان يعني غادي ناخدو من بوتان يعني بوتان يعني بوتانوات. عاد غنمشيو نرقمو هاد لاشين الاخر. عندنا 1 2 3 وعندنا هذا راديكال. دونك اشنو غادي نديرو؟ غنديرو دو. هاد دو دائما خاصنا نديروه هنا في النومنكلاتور ديال هذا ديال لي زيستر. دونك دو ا ميثيل بروبيل لان فيه 3 كاربون. وديجا سي ان راديكال. هذا راديكال سي بور سا كنديرو إل تيرمينيزون إل. داكوغ. بالنسبه للوطرو اكزامبل دونك عندنا 1 2 3. دونك 1 2 3 وعندنا هنايا هذا 1 2 3. دونك عندنا 1 2 3. دونك الاسم ديال هذا هو بروبانوات. هذا هو بروبانوات. بروبانوات دو ماذا؟ هذا راديكال دو ا ميثيل ماذا؟ ميثيل بروبيل. إذا نرجع سطر هنا ما قدنيش. دونك ميثيل بروبيل داكوغ. ميثيل بروبيل. غادي نشوفوا هنايا لا رياكسيون ديستيريفيكاسيون كيفاش كنحصلوا على هذا الايستر. دونك لا رياكسيون دان اسيد كاربوكسيليك. دونك لا رياكسيون entre l'acide carboxylique avec un alcool conduit à la formation d'ester et d'eau. Cette réaction s'appelle estérification. دونك الموضوع ديال الكور ديالنا هي لا رياكسيون ديستيريفيكاسيون. شنو هي هاد لا رياكسيون ديستيريفيكاسيون؟ سي لا رياكسيون entre un acide carboxylique et un alcool conduit à la formation d'un ester et l'eau. دونك هذا اسيد كاربوكسيليك نوطيو اكا اسيد كاربوكسيليك. هذا الكول. دونك شنو تيعطينا؟ اسيد كاربوكسيليك بلس الكول كيعطينا ايستر بلس لو اللي هو H2O. دونك هذه هي لا رياكسيون ديستيريفيكاسيون. اسيد كاربوكسيليك بلس الكول دون ليستر بلس لو. دونك ميكانيزم دو لا رياكسيون ديستيريفيكاسيون. دونك كيفاش كتتم لا رياكسيون اونتر لاسيد اي الالكول. دونك عندنا هنايا RCOOH وعندنا بلس R بريم OH. دونك كتإليمينا لينا هاد الأش ديال الالكول مع الOH ديال لاسيد. داكوغ. اذا الا حيدنا من هنا هاد الرابطه وحيدنا من هنا هاد الرابطه اذا شنو غادي تليا لينا؟ غتليا لينا من هاد الطرف من الاكسجين غادي تليا لينا مع الكربون. اذا غادي نحصلوا على RCOOR بريم plus l'eau. D'accord. Et dans une réaction d'estérification, la molécule d'acide perd le groupement OH et celle d'alcool perd le groupe H. Donc pour conduire à un ester et une molécule d'eau. On a des exemples de réactions. réaction d'estérification نحاولوا نقادوه. دونك عندنا هنايا CH3COOH plus CH3 هذه CH3 CH2 وعندنا هنايا OH. دونك شنو غادي نديرو؟ غنديرو ليليميناسيون ديال هاد الأش مع هاد الOH. اشنو غادي يعطينا؟ هاد CH3CO غادي نكتبوها هاي
دونك هنايا صادون هذا غتعطينا CH3 CO، وغادي نديرو هادي بحال هكا نكتبوها، سواء نكتبوها في السطر بحال هكا ولا نكتبوها بحال هكا سي با غاف بحال بحال. اذا CH3CO CH3CO غتبقى لنا هنا ليزون خاويه هنا، يعني قادر هاد الكربون باش يدير اوترو ليزون. هاد ليزون هنايا معاش غادي دير، غدير مع هاد الاكسجين. اذا غادي ندير هنايا اكسجين اشنو حداه رابطه حدا CH2، ها هي CH2 رابطه CH3 بلس H2O صافي. دونك هذا هو ليستير، هذا هو ليستير ديالنا، ليستير فورمي. داكوغ. لوطخ اكزامبل عندنا هنايا اوطخ اكزامبل، عندنا CH3COOH، عندنا CH3CH3OH. دونك غنديرو ليليميناسيون ديال لو، نحيدوه. اذا اشنو غادي نكتبو؟ غنكتبو هاد لو غروبمون ديال لاسيد اللي هو الاول، لان حتى في التسميه نقولوا لو غروبمون كوريسبوندون ا لاسيد. دونك هذاك الشيء علاش كنكتبوا هنايا البارتي ديال لاسيد، دائما البارتي ديال لاسيد هي اللي هنايا، والبارتي ديال الكول، دونك البارتي ديال الكول هي اللي مرتبطه مع الاكسجين برابطه وحده. هذه هي البارتي ديال الكول، هذه هي البارتي ديال الكول، وهذه هي البارتي ديال لاسيد. صافي. دونك البارتي ديال لاسيد نكتبوها هنا، دائما نحاول نكتبوها هنا. دونك CO رابطه اكسجين، اكسجين اشنو حدا الاكسجين؟ حداه رابطه CH، ها هي رابطه CH. هذه باش مرتبطه ب CH3 دونك ها هي CH3، سواء نكتبوها CH3 لتحت ولا نكتبوها بحال الفوق بحال لتحت. صافي. بلس H2O. واضح؟ très bien. اذا هنايا الا بغينا نسميو هاد ليستير، غنسميو هاد لي كومبوزي. دونك هذا ماذا؟ هذا اسيد، هذا اسيد ايثانويك، هذا اسيد ايثانويك، هذا اسيد ايثانويك. دونك وهذا ايثانول. يعني هنا لو بغينا نرقمو الكربون، رقم 1 كربون رقم 2، ممكن نديرو ايثانول ولا نديرو ان تيغي اي، ولا عفوا نديرو ايثان 1 اول، نديرو ايثان 1 اول، ولا نديرو ايثانول. الا كان لانديس 1 ممكن نكتبوه، ممكن ما نكتبوش، نديرو ايثان 1 اول ولا نديرو ايثانول. دونك لو نو ديال هاد ليستير كنسميو هذا هو الاول. هنا باردون، هنا عندي واحد CH3 هنا، نسميو هذا هو الاول، عاد نسميو هاد لو جروب. دونك هذا شنو هو؟ هذا كيتشتق لينا من لاسيد ايثانويك. دونك ايثانوات دو ماذا؟ شحال فيه من الكربون؟ جوج دو ديتيل، ايثانوات ديتيل، ايثانوات ديتيل. بالنسبه لهنا نفس الشيء، هذا لاسيد هو لاسيد ايثانويك. الاسم ديال هذا، اذا هذا سي ان الكول، لا ناتور ديالو هذا الكول كيف داير؟ بريمير. علاش؟ لانه مرتبط ب دو اش. الكربون فونكسيونيل هو هذا اللي لي ديريكتومون او اش، مرتبط ب دو اتوم ديدروجين. سي ان الكول بريمير. هذا سي ان الكول لي سكوندير، لانه مرتبط بذره واحده من الهيدروجين. دونك الاسم ديال هاد الالكول دونك هو ماذا؟ هو خاصنا نسميو هاد الجذر. دونك ان ميثيل ايثان واحد اول، ايثان واحد اول، ولا نديرو واحد ميثيل ايثانول. دونك الاسم ديال ليستير دابا، دونك الاسم ديال ليستير كنحاولوا نسميو هاد لابارتي هي الاولى. دونك الاسم ديالها ايثانوات
2 ماذا 2 نحاولوا نسميو هادي دونك عندنا 1 وعندنا 2 لاشين كربوني لا بلو لونغ فيها 2 كربون وعندنا جذر ميثيل 2 اذا الميثيل هنا كيرتبط بالكربون رقم 1 دونك 2 1 ميثيل إيثيل ميثيل إيثيل très bien إذا هنايا après غادي نحاولو نديرو l'étude expérimentale